السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني وأخواتي المشاهدين مع قناتكم قناة Depth of Field Design Studio. في البداية نبارك لكم بالعشر الأواخر، ونتمنى أن يتقبل الله صيامنا وقيامنا. والحقيقة إحنا طولنا ما نزلنا دروس، لكن اليوم حبيت بس أنزل درس بسيط. وردني استفسارات كثيرة عن طريق بعض المتابعين في التويتر عن كيفية عمل الفساد لبرج موجود في ابوظبي اسمه ابراج البحر. ابراج البحر هذه عبارة عن برج فيه موجود باترن او فساد ميكانيكي. انا احاول بس اروح بعض الصور اللي تقدر تشرح لنا كيف عمل ميكانيكية هذا الفساد. هو عبارة عن فساد يفتح ويقفل ميكانيكيا عن طريق شكل مثلث تراينجل. طبعا هذا الشكل هو في الأساس مثلث، والمثلث هذا فيه 6 أضلاع. الأضلاع هذه تتفرع منها زي الأرجل. يمكن المهندسين الميكانيكيين أوير أكثر من المعماريين وكذلك الإنشائيين. فهذا الواجهة الشكل الأساسي لها هو المثلث، وفيها إمكانية أنها تفتح وتقفل حسب دراسة الشمس اللي عملت لهذا المشروع. فالخطوات للمشروع اللي إحنا بندرسها إن شاء الله بتكون كالتالي. في البداية إحنا أول شيء لازم ندرس المثلثات، وفيها هي رياضيات. اللي ما يحب الرياضيات يمكن شوية الدرس هذا يمكن ما يكون محبب له، ولكن لو تذهب إلى ويكيبيديا دائما هو الموقع اللي يساعد كثير، وتكتب فيه التراينجل وتدرس ما هي خصائص المثلثات. طبعا المثلثات في عدة أنواع من المثلثات. متساوي الأضلاع، فيه اللي مش متساوي الأضلاع العادي، وفيه المثلث اللي هو يسمى أعتقد الألجوريثم تراينجل، وهو اللي إحنا ندرس مشروعنا فيه بإذن الله. حاول إنك تطلع على هذه الصفحة وتقرأ فيها. أعتقد إن فيها عربي إن شاء الله. فيها عربي ممتاز. ادخل على العربي وطلع عليها وحاول إنك تقرأ شوي عشان بس تعرف إحنا إلى وين متجهين. طبعا بشرح بشكل سريع كيف إحنا بنعملها. إحنا عندنا 2 phases، phase 1 وphase 2. طبعا phase 2 ممكن يجي منها 2. طبعا phase 1 اللي هو حيكون عندنا تقريبا مثلث هذا فيه نقطة ليست في المنتصف. حسب ما طلعت على الويكيبيديا حتكون تقريبا، لو أخذنا هذا الطول وسمينا edge، ممكن هي تكون الثلث تقريبا يعني. وبعدين حيتفرع منها 3 تفريعات. طبعا هذه الحالة هي المغلقة. الحالة اللي بننتقل لها إلى الحالة الثانية، الحالة الميكانيكية، هي اللي حتكون بالشكل هذا. إنه عندنا إحنا الثوابت وهذه النقطة، ثم عندنا نقاط اللي هي يتحرك فيها المثلث بحيث يفتح بشكل ميكانيكي. عذرا على الرسم يعني، لكن إحنا نحاول نوصل قدر الإمكان الفكرة. فهذه هي الحالة الثانية اللي هو يفتح ميكانيكيا عن طريق المنطقة هذه والمنطقة هذه والمنطقة هذه. ممكن نطلع من الحالة هذه حالة ثالثة، وهي إنه يفتح زيادة بحيث إنه بقدر المستطاع إنه يكون قريب من النقطة الرئيسية. يعني حيكون عندنا 3 حالات
يفتح فيها تراينجل، وبنحاول انه بالانيميشن نضع دمي او حاجة تجعل الميكانيكية هذه تعمل. فكيف نسوي هذه؟ راح ان شاء الله نتعلم كيف الطريقة. نروح سوا ونفتح الماكس، وراح ان شاء الله اوريكم الطريقة. انا عملت اللي هي الثلاث حالات، ولو او البحر بشكل قريب. الحالة الاولى اللي هي فيز 1، هي هذه الحالة، مثلث مغلق بشكل تام. الحالة الثانية وهي الحالة اللي تكلمنا عنها، وهي الحالة هذه حتكون مفتوحة بمسافة يعني متوسطة. الحالة الثالثة وهي الحالة الأخيرة اللي يفتح فيها الميكانيكا اللي هو الفساد الميكانيكي آخر حاجة. طبعا بأخذ بعين الاعتبار أن الضلع هذا يكون متساوي. فلو رحنا الفرونت ممكن نلاحظ أن الضلع هذا ثابت، وكلما ارتفع النظام الميكانيكي يرتفع معه النقطتين هذه تسويها عن طريق الرسم وبالمعادلات وبالأرقام. أنا الحقيقة سويت لي ريفرنس شيبس عشان بس أرسم عليها الحالات الثلاث. فهذه هي الريفرنس شيب، ومن الريفرنس شيبس هذه أنا بديت ورسمت الريكتانجل الأول عن طريق أداة اللاين. هرفق لكم الشيبس هذه بحيث تكون ريفرنس للجميع. فأرسم تراينجل بالطريقة هذه، هو الحالة الأولى، وبعدين أحوله إلى editable body. هو الآن تحول عندي بالشكل هذا. فأنا أعمل فيه كات عشان أوصل للشكل اللي أنا أبغاه. فأروح للأداة الكات في الeditable body. أنا شوية زمان عن الماكس يعني، فممكن ما نحصل جميع الأدوات بشكل سريع. طيب خليني أعمل لها أخليها شفافة، وأعمل كات من هنا لهنا، وبعدين من هنا لهنا، وكات ثالث هنا. نطلع للإديتابل بولي ونشوف الكاتس اللي عملناها هل هي صحيحة أم لا. نحدد الفيسز ونشوف. أنا ما طرحت من أمر كات. هو عمل كات لجزء واحد، فإحنا ممكن ناخذ الكات الثاني. معليش، هي الخطوط اللي بالأسفل هي اللي عاملة المشكلة هذه. فناخذ برضو كات ثاني، وأعتقد إن شاء الله أنه الآن عمل الكات. خلينا ناخذ البوليجونز ونتأكد. إن إحنا نحدد على الآن عندنا 3 كاتس، فخلاص الوضع أصبح ممتاز. الآن نأخذ البوينتس هذه من الفرونت، نحاول نرفعها بمقدار أنا ما راح أروح بالأرقام زي ما عملت في الفيديو اللي قبل، لكن بايسنس ممكن تكون كثيرة. نرجع لللاينز، ممكن نغير اللون إلى جراي، وبعدين نحدد النقاط بالشكل هذا. الآن عندنا الحالة الأولى. ممكن نعمل برضو كات ثاني إذا احنا حابين. فخليني أعمل كات عن طريق 3D
عشان يكون بالشكل هذا الصحيح 100%. لازم تتبع النقاط اللي موجودة في الرسمة اللي راح إن شاء الله أحطها لكم في الديسكريبشن. فعندنا الآن نطلع من أمر كات. عندنا الآن الشكل هذا. يفضل أننا نروح للبوليجون ونخلي السموثنس بزيرو عشان يكون فيه الزوايا حادة، عشان نمشي مع اللي موجود في الديزاين. ناخذ 3 نسخ. خليني أبعد هذه بس عشان إحنا عملنا كثير من التجارب. نرفعها شوي. طيب الآن ناخذ 3 نسخ من هذه. هذه النسخة الحالة الأولى، وتأكد إنها كوبي وليست إنستنت، وتو كابس. طيب الحالة الأولى مثلث بشكل كامل. الحالة الثانية نبدأ نعمل شوية تويكس في الشكل. فحناخذ النقطة هذه عن طريق السناب 2.5 ونسحبها إلى النقطة هذه بالتبعية لكل نقطة. طبعا زي ما قلت إنه حيرتفع، لأنه الآن هو قاعد يحترم النظام الميكانيكي، فحيرتفع بالضبط ال3 النقاط هذه بالتحديد مع عملية السحب، والنقطة هذه والنقطة اللي فوق. عن طريق الفرونت ممكن نحددها بشكل بسيط بالشكل هذا. الآن طلع معنا الحالة الثانية. الحالة الثالثة نعدلها، يا إما ناخذ كوبي جديد أو نعدلها من هذا نفسه، يعني ما راح تفرق كثير. فالحالة الثالثة أنا ندوس F3 عشان نرجع للواير فريم. فالحالة الثالثة بالسناب 2.5 إلى الزاوية الأخيرة الموجودة في اللاينز أسفل الديزاين. هذه الحالة الثالثة. نشوف الفرق كيف كان، يعني كبيرة متوسطة أصغر. طبعا الحالة هذه ترتفع نفس اللي قبل، بس تكون أعلى بشكل بسيط. فنختار النقاط والمحددات اللي عندنا ونرفعها. ممكن نروح نتأكد إنها أعلى من هذه شوي. أصبح عندنا الآن 3 حالات. ممتاز. هذه 3 حالات. الآن كيف نقدر نسوي لها أنيميشن؟ الموضوع بسيط جدا. أنا راح بس أوريكم قبل إيش معنى الأنيميشن اللي أنا أتكلم عنه، وكيف نسويه بالحالات ال3. طبعا أنا سويته بحالتين وليس 3، لكن معاكم خليني أروح أدفانس وأسوي ب3 حالات. شوف الآن لما عملنا الباترن، خليني بس بشكل سريع أحرك الديزاين. هتشوف معاي كيف يسكر ويقفل بشكل ميكانيكي. يمكن شوي ثقيل على الجهاز، ولكن هو جالس يشتغل معي. طيب خليني أمسح الكلام وأسوي معاكم من أول وجديد. طيب الآن هي الحالة الأولى. نضغط على الحالة الأولى ونذهب ونقوم في موديفاير اسمه مورف أو مورفينج مورفر. نحدد المورفر ويطلع لنا اللي هي البلت هذه، اللي هي تسجل لك تقريبا إلى 100 حالة. فإحنا ما نحتاج إلا الحالتين. فنضغط على الحالة الأولى وبالكليك يمين بيك فروم سين
ونحدد الحالة هذه، وبعدين اللي بعدها بيك فروم سين ونحدد الحالة هذه. خلاص هذه الآن مو نقدر نمسحها إذا حابين، بس أنا ما أبغى أمسحها لغرض ما، يعني يمكن أحتاجها بعدين. خليني أخذ هذا الشاب اللطيف واشتغل عليه. عشان نعمل انيميشن أول حاجة نسويها ممكن الشيبس اللي تحت هذه برضو أشيلها، يعني ما أحتاجها وتعمل لي لخبطة. أنا أخذت الجيومتري، سوري، شيبس، نشيل الشيبس خليها مع أصحابها هنا، ونبدأ هنا نشتغل. أول حاجة عشان نعمل الانيميشن الميكانيكي هذا في طريقة جدا ظريفة وأنا أحب أستعملها كثير، وهي إنه من عن طريق الهيلبس أختار الأداة إكسبوز تم وأضعها في المنتصف بحيث إنها تطلع لي بالشكل هذا، ويفضل إني أعمل لها ألاين مع هذا المثلث. نشيل بس موضوع في البيفت مع الإكس والواي والزد، فهي الآن هي معاه. الثانية عشان نعمل حركة للجسمين مع بعض نستخدم دمي. هي حاجة يعني تعمل انيميشن وما هي ما تكون واضحة أثناء الريندر. طيب الآن نروح موضوع اللينكس، كيف نربط هذه بهذه وهذه بهذه. أنا بربط اللي هو الإكسبوزد بالمثلث، هذا أول ربط عملته. ثاني ربط إني أعمل الدمي بالإكسبوزد. عملت اثنين ربط، ربطت هذا بالمثلث وربطت هذا بالإكسبوزد عن طريق أداة اللينك. خلصنا عمليات الربط، خلاص أوكي. الآن نرجع للإكسبوزد ونروح للبروبرتيز تبعه ونقول والله الإكسبوز نود اللي هو المثلث، واللوكال ريفرنس نود اللي هو الدمي، نحدد عليه. تأكد إنه كان هو تشيك، اعمل له تشيك. طيب الآن هذه الخطوة الرابعة. الخطوة الخامسة نحدد نفس الشيء الإكسبوزد، ومن الرايت كليك نعمل له واير بارامتر. الواير بارامتر هو المسؤول عن الحالات اللي احنا نتكلم عنها. يجيني قائمة أنا أتكلم عن الأوبجكت، وبعدين أروح للديستنس وأربطها. شوف أنا ما ضغطت حاجة، طلع لي هذا الربط، أربطه في المثلث يرجع يفتح لي نفس القائمة. أروح الموديفاير الموفق وأقول له سجل لي الحالة الأولى. سجل لي الحالة الأولى، طلعت لي الصفحة هذه. هي أنا ما راح أخوض درس فيها، لكن اتبعوا الخطوات هذه، وإذا احتجت نعمل فيها إيضاح ما راح إن شاء الله نقصر معكم. فأسجل الحالة هذه وأعمل لها control direction to the right وبعدين connect. خليني أختبرها. شوف الاختبار على طول اشتغل. كيف اشتغل؟ اعمل موف قفل، اعمل موف فتح، موف قفل، موف فتح. طبعا أنا أشوف المسافة قريبة جدا، فبالتالي ممكن أقسم هذه على 5، أعمل update حتى أشوف أفضل حالة ممكن أن يفتح فيها بشكل بطيء وسريع، يعني مقبولة جدا. طيب الحالة الثانية اللي هي تفتح بشكل أكبر، نعمل نفس الشيء wire parameter object distance ونربطها. شوف أكرر الخطوة أنا نفسها لكن مع اختلاف الحالة. أروح لللاين الآخر تفتح لي نفس هذه، أعملها يمين، خليني أقسمها على 5، هالمرة خليني أقسمها على 10. connect
وخلينا نشوف ايش اللي قاعد يصير. فتح زيادة، شوف يعني هنا أقوى فتحة، بعدين رجع مثلث، شوف كيف يمشي، ممتاز. طيب الآن خلينا نعملها إنها هي آخر شيء الفتحة، وناخذ منها كابيز الثنتين مع بعض، الإكسبوزد والمستطيل، الدمي ما ناخذها، ونعمل سناب 2.5 ونعمل واحدة كوي، لكن هذه الكوي حتكون ميرورد، ممتاز جدا على الواي، وبعدين نحاول نربطها. هي كوي عملها ميرور باي كوي، فأنا ما أبغاها كوي، وبعدين أنقلها بس موجودة، أنقلها بالشكل هذا، وأخذ منها عدة كويس، هذا حسب جهازك اعمل كوي، فأنا راح أعمل 15 كوي. طبعا هذا في اتجاه واحد، خليني أخذ الدم شوي عشان ما تجي معاي في الرندر. شوف العمل الآن، أخذ كوي ثانية على المحور الآخر، فعل سناب، سوري بس أبغى أتأكد إنه هي ماشية معنا صح، فعملت ميرور، مظبوط ميرور أفضل، ونقلتها هنا، وبعدين آخذ زيادة كوي. شوف كثرة الكوي ممكن تأثر بس في الوقت هذا، لكن بعدين راح أعمل لها convert to the editable poly وخلاص، يعني ما راح يكون فيها إشكالية. خليني أعمل منها 8 كويس. شوف يعني تاخذ وقت، شوف حتى الجهاز ممكن يضعف معك لأنه عدد البوليجونز أصبح كثير، لكن إن شاء الله إن إحنا تمشي معانا. طبعا الآن شوف هي فاتحة أغلبها، فأنا أجي وأحرك هذا الشاب اللطيف إلى هنا في النص، ويعمل معاي الفتحات حسب الديزاين. طبعا يمكن الديستنس أنا وضعتها كبيرة، لكن هي الفكرة هكذا تقريبا. شوف كيف هنا تقريبا جالسة مقفلة، وهنا فاتحة. خليني أنا أعمل لهذه hide select similar، وأشوفها في البرسبكتيف. شوف كيف أصبحت مشابهة جدا للي موجودة في برج أو ابراج البحر، وهي نفس الحكاية تعمل بشكل ميكانيكي. إن شاء الله أنها تكون واضحة لكم جميعا الآلية والطريقة. طبعا أنا يمكن أقدر أحولها الآن كلها إلى editable poly واحد، وأعمل منها أي تشكيلة أنا حاببها. خليني أعملها delete and hide all. يمكن هذه بعد الهيلبرز، خليني أمسحها. وطبعا خلاص انتهى، هو كان عندك الشكل. شوف أنا عملت يعني بشكل سريع نفس الفكرة. شوف هنا قافل وهنا فاتح. حاولت أحاكي، طبعا هي مش نهاية، بس فكرة بسيطة إنه كيف أوصل للشكل اللي موجود هنا، يعني almost قريب الزجاج هنا باستعمال، لكن الشكل العام قريب جدا ونفس الفكرة.
أتمنى منكم جميعا تطبيق الدرس، وإذا كان في أي استفسار حول الطريقة ياريت تتواصلون معي عن طريق الكومنتس أو عن طريق الإيميل أو تويتر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.